بتخلي الخدامه تنام مكانها جنب جوزها على السرير عشان جوزها ما يعرفش انها مش موجوده، بس جوزها بيحضن الخدامه وهي نايمه، والخدامه بتخاف جدا وبتقول لها تعالي وهتاخد فلوس اكتر، وبتقول لها انا هروح اقابل حبيبي واجي. وبعد ساعتين على خروجها ولما بترجع بتلاقي الخدامه نايمه بجد، وبتصحيها وهي متعصبه وبتقول لها المفروض كنت تراقبيه مش انها انتي، وبتقول لها انا اسفه بس مش عارفه نمت ازاي، وبتخليها تمشي وبتنام هي مكانها، وبتعمل نفسها لسه صاحيه وبتصحي جوزها وبتقول له يلا. بس الغريب لما بيشيل الغطا اللي عليه بتلاقي ان هو حاطط مخدات وعامل نفسه نايم، وبتستغرب جدا وبتتصل عليه مكالمه فيديو، واول ما بيفتح بتقول له انت رحت فين؟ وبقول لها معلش شفتك نايمه وما حبيتش اصحيكي عشان جالي مكالمه ان هم عايزيني في شغل ضروري، بس بيطلع كذاب وفي بنت بتقول له يلا حبيبي. وبتتفاجئ لما بتعرف انه بيخونها، وبتشوف كمان علامه شفافه على رقبته، وبتقول له زي ما انت بتخوني انا كمان بخونك من زمان، وبخلي الخدامه تنام مكاني عشان ما تعرفش اني نزلت، وبقول لها ما ده اللي انا كنت عايز اسمعه. وبتدخل بقى الخدامه وبيطلع ان هو ادى الخدامه اكتر فاعترفت عليها وقالت له على كل حاجه، وبيدخل بالله ده كان اختبار، وبيقول اكبر عقاب ليكي انت مطروده من بيتي عشان ما عندكيش بيت هتتشردي في الشارع.